السلام عليكم. هادو تاع ادغال افريقيا دروك بنادم كيف يكلاشيهم. Nous sommes le peuple de Mali. Nous sommes des peuples intelligents. On demande pour le président de la République algérienne me respecter, me respecter, me respecter. Ils sont tous pareils. خوتي، العناوين اللي وصلنا لها ولات الصحف العالمية والقنوات التلفزيونية تكتب لك الجزائر contre مالي. والله j'ai mourir de rire. وكاين بزاف ماش عجبها الحال، قال لك الجزائر قطعت المجال الجوي على مالي، قال لك وسابقا قطعنا العلاقات مع المروك. هادو دول يبقى خاطرك عليهم، راك حسبهم تا سويسرا ولا روسيا ولا. انا كون جات عليا يقطع العلاقات مع كاع افريقيا ويبلع كاع الحدود، خلي غير البحر الابيض المتوسط ندير فيه موانئ ونتعامل به مع الاوروبيين، ونخلي البحر للشعب با يبحر ولا با يحرق، parce que كاين بزاف مالي وبزاف المروك غير ما باينينش، مع الوقت دوك يبانو. الشعوب هادو خلقهم رب العالمين للعبودية، خلقوا لكي يكونوا عبيد. الجزائر بغات تطلع لهم السروال وهما عندهم l'allergique، عندهم حساسية من الحرية. على سبيل المثال، انت يا واحد عايش في مملكة يمارسوا عليه طقوس العبودية، ولا واحد عايش في أدغال إفريقيا باه يتناول وجبة غداء ولا وجبة عشاء لازم يخاطر بحياته. انا شفت فيديو افريقي مدابز مع سبع ودايرين غزاله في الوسط، هو يجبد والسبع يجبد. هذا تدخله عندك للجزائر، توفر له الغداء وتوفر له العلاج، توفر له الامن، وتزيد تقريه، راه باينة بلي يتمرد عليك. اذا اكرمت اللئيم تمرد. الشعوب هادو خلقوا للعبوديه، هادو normalement كانوا كي يدخلوا عندنا، هذا لاش خلقهم رب العالمين. تاع مالي الثروات اللي عندهم والخيرات اللي في بلادهم، بلادهم عندهم التراب لو كان تغرس فيه الياغورت يصدق. الذهب اللي عندهم تما normalement كان راهم كيما les rappeurs تاع الماريكان، كون راه الشعب تاع مالي كون راه يدور كي يقولوا له بال matériel الخشين ولابس غير الذهوبات. مازال عايشين كي les Indiens، والاوروبيين ينهبوا له في الثروات نتاعه، باغي يتعدى عليك انت الجزائري اللي وكلته، هذا يبقى خاطرك عليه. وجماعة مدنية مشي عسكرية، ومانيش راضي ومانيش d'accord. والجماعة اللي لاعبينها مثقفين الأخرار، الرقمنة والاقتصاد وتطوير المستشفيات وأين تذهب أموال الغاز والبترول، ولو ما عجبكمش الحال كيقول لك الجزائر مستهدفة، ولماذا كل هذه الكمية من الأسلحة؟ دروك جيب شوقي بن زهرة هوده المالي، même pas ما يختصبوش ياكلوه. لأكثر فيديوهات المشاهدين.